ولا يا سوسو بينخاف منك انت، مش معقول. زين بكره رح يجيب لك اللي بدك اياه، مو بس جاتو. زين قلبه بعده معلق بساره، trust me. ما رح كذب عليكي واقول لك انه ما اشتقت له، بس ما رح يرجعوا لبعض، لانه ما ضل ثقه بيناتهم بالمره. انا ابني قلبه رح يفضى، وبتمنى يتعلق ببنت بحب شخصيتها وبعرفها وحلوة وبنت عيلة وبتعرف شو بدها. يعني أنا بكون عم بالغ إذا طلبت هالشي. مهم هلأ ليلي، كيف كانت السهرة امبارح؟ تتشوفي قد ايه حافظتك أنا. هلأ رح تقولي لي حتى القدر وقف معكم. سارة شافتنا بالصدفة. أنا ما قلت شي، أنت قلتيها، القدر.